السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرحبا بكم. أزول فلاون. عندي هنايا 500 غرام تاع حبات تاع عنب بعدما نظفتهم وغسلتهم جيدا. عندي 5 حبات تاع التمر بدون نوى. عندي 240 ملي ماء. عندي السكر حسب الذوق. هذا هنايا عندي ملعقة تاع ماكلة. كلش في الطاس تاع mixeur. نضيف 500 غرام عنب، حبات تاع عنب بعد ما غسلتهم ونظفتهم غسلتهم. نضيف 5 حبات تاع الدقلة. نحلو نوى، لازم يكونوا طيبين مليح. نضيف السكر، مغرفة تاع السكر تاع ماكلة، 240 ملي ماء. نطحنهم نميكسيهم ثم اعود. اذا نصفيه، نصفيه في مصفايه. اذا ها هو jus تاعنا وجد، زيناه بحبه تاع الدقله تاع التمر. شهية طيبة، هايل بنين، شهية طيبة. والى اللقاء في وصفات اخرى ان شاء الله. دمتم في رعاية الله ان شاء الله.